المادة؟ لا، هو تمثيل عادل، ولكن العدالة موضوعية وليست العدالة حسابية. يعني احنا بنشوف ان الشعب المصري يجب ان يمثل في البرلمان وفقا لعدد سكان المحافظات وبما يحقق التمثيل العادل لكل محافظة. التمثيل العادل ليس هو التمثيل الحسابي وفقا لعدد سكان المحافظة، وإنما التمثيل الموضوعي الذي يضمن أن تكون هذه المحافظة ممثلة تمثيلا عادلا يعبر عن إرادتها في البرلمان تعبيرا صحيحا. وبالتالي احنا في هذه المادة بالذات كان في اقتراح أن يكون هناك الثلث للقوائم والثلثان للانتخاب الفردي. ألا تخشى من الطعن على عدم دستورية هذه المادة؟ نعم. ألا تخشى من الطعن على عدم الدستورية أن يكون النظام يعني يجمع ما بين النظامين زي ما حصل في الانتخابات السابقة؟ لا، ده هي وسيلة من وسائل تحقيق المساواة، يعني هو معيار لتحقيق المساواة وليست يعني أداة للإخلال بالمساواة، هو معيار. دكتور عبد الله، يعني مكتوب أيضا من بين القانون شروط الترشح الأخرى، برأيك ما هي الشروط الأخرى التي يجب أن يحددها القانون ولا توجد في الدستور؟ طبعا احنا عايزين الشرط ان يكون اولا لابد ان يكون التعليم قد تجاوز مرحلة التعليم الأساسي. احنا طبعا مش أصبحنا في وقت لسنا بحاجة إلى النائب، بس دي نقطة بالفعل محددة في الدستور إنه اشتراط شهادة إتمام التعليم الأساسي، فلا مجال لأي شرط آخر لأنه هيكون متنافي مع الدستور. لا، ما هو لابد أن يكون قد أتم التعليم الأساسي وأن تتوافر فيه، أن ما يكونش محروم من الحقوق السياسية، وانه يكون يعني تتوافر فيه الاهليه بصفه عامه، ان يكون معبر عن اراده الشعب، وان يكون امين في تمثيل المصريين، لان النائب لا يمثل الدائره بتاعته وانما يمثل شعب مصر ككل. ما فيش نائب بيمثل الدائره بتاعته، النائب بيمثل كل المصريين، وبالتالي يجب ان تتوافر فيه شروط السن، شروط الاهليه السياسيه التي لا يمنع من خلالها من ممارسة العمل السياسي. طب اسمح لي دكتور عبد الله اتوجه بنفس السؤال الى الاستاذ حسن ابو العينين فيما يتعلق بان تتوفر شروط اخرى يحددها القانون ولا توجد في الدستور. يعني هو حضرتك طبعا في شرط مثلا تأدية الخدمة العسكرية، ده شرط مهم جدا. في شرط مثلا انه لا يكون من ضمن الوظائف، يعني مثلا بالنسبة لضباط الجيش وضباط القوات المسلحة لابد ان يستقيلوا من عملهم قبل ان يتقدموا للترشيح لمجلس النواب. في شرط يستقيل تماما؟ يستقيل ولا لفتره يعني حتى. لا، هو حضرتك ده هو بقى الجهه الاداريه بتاعته اللي هي الشرطه او وزاره الداخليه او القوات المسلحه، هو بيديله فرصه ان هو يستقيل مؤقتا الى حين ان يتم العمل. لو نجح خلاص نجح، ما نجحش بيرجع تاني لعمله. في شرط الا يكون صادر عليه حكم جنائي مخل بالشرف والامانه في جنايه او في جنحه معاقب عليها بالقانون. دي من ضمن الشروط اللي هي القانونيه اللي نص عليها القانون. وطبعا القانون احنا لسه في مرحله تعديل القانون حتى تاريخه لم يتم اقرار قانون الانتخابات. طب دكتور عبد الله، يعني هل ترى النظام الانتخابي الامثل في الفتره القادمه في المرحله التي تعيشها مصر، هل هو النظام الفردي ام النظام نظام القائمه كما تراها حضرتك؟ انا رايي الشخصي ان النظام الفردي هو المعيار الاساسي للتمثيل العادل، ولكن برضو الحكمة والظروف التي تمر بها مصر تقتضي أو يقتضيان أن يكون هناك نوع من المرونة في اختيار نظام الانتخاب الذي يحقق المطلوب وفقا لظروف مصر الحالية. ولذلك احنا في الدستور جعلنا النص مرن يسمح للنظام السياسي وللقائمين على نظام الامتحان أن يختاروا من نظم الانتخاب ما يحقق المطلوب وفقا للمرحلة التي تمر بها مصر. احنا كنا اقترحنا الثلث والثلثين
وبعدين رأينا بعد ذلك أن نخفف هذه المسألة ونقول الثلاث ارباع والربع. وأنا شايف أن رئاسة الجمهورية بتتكلم الآن عن الخمس والأربعة أخماس، وأنا مع كل رأي يقترب من زيادة، أو كل رأي يرى زيادة الانتخاب على المستوى الفردي او على مستوى الدوائر الفردية. ولكن برضو نحن بحاجة الى ان يكون هناك نسبة للقوائم في اطار حاجة بعض المحافظات او بعض المناطق الى هذا الانتخاب ولظروف بعض الاحزاب السياسية حقيقي. نعم. طب دكتور عبد الله، يعني معلش ابقى معنا لحظات، هنتناول المادة التالية، المادة 103 وتتحدث عن تفرغ عضو مجلس النواب لمهام العضوية يحتفظ له بوظيفته او عمله وفقا للقانون. استاذ حسن، لم تحدد المادة يعني ماذا لو لم يتفرغ النائب الى عمله، وكيف يكون التفرغ والعقوبة لو خالف القانون؟ لا خلي بال حضرتك هنا المادة ما حددتش بس هي اشترطت التفرغ. يتفرغ يبقى لابد عليه ان يتفرغ، سواء بقى بياخد اجازه هناك عشان في الشغل بتاعه. يعني شكل التفرغ غير محدد، ممكن اجازه، ممكن استقاله. هو برضه جهه الاداريه، هو جهه الاداريه. والتفرغ برضه هنا لانه بياخد مكافاه، يعني الماده 105 يتقاضى العضو المكافاه يحددها القانون. يعني اذا التفرغ ده مش ببلاش، يعني اذا كان هو بياخد مرتب. بس هل المكافاه اللي بيتقاضاها في مجلس الشعب تتناسب او توازي ما يحصل عليه ويتقاضاه من جهه عمله؟ والله دي حاجه بقى مقدره ليه هو شخصيا. ان هو يعني معلومتي انا الشخصيه، يعني المكافآت في مجلس الشعب بتبقى اكثر من المرتب اللي بيحصل عليه اي موظف عمومي يعني. طب دكتور عبد الله، فيما يتعلق بالماده دي، يعني مصطلح او يعني طريقه الصياغه يتفرغ عضو مجلس الشعب، هل فيها شيء من الالزام والاجبار ام هي متروكه ومفتوحه للنواب في التعامل مع جهه عملهم؟ لا، هو النص امر، النص ملزم وبيقول يتفرغ للعضوية، لان لا يجوز، احنا مش عايزين النائب اللي يروح يبقى عضو في مجلس الشعب ويروح يفرد في جهة عمله ويستغل العضوية بالخلط بين العملين. احنا عايزين نائب يتفرغ لخدمة الشعب. احنا بنقول ان النائب ده بيمثل الشعب في البرلمان لمهام يرى او نرى انها اسمى واقدس من الوظيفة العامة التي يتولاها، لان الوظائف بتتفاوت بحسب مستوى الخدمة الوطنية التي تؤدى من خلالها. وبالتالي لما النص الدستوري بيقول يتفرغ، يبقى هذا نوع من الالزام للعضو. وده على فكرة انا يعتبر اضافة للشروط التي قالها الاستاذ حسن، وهو انه يعتبر من شروط ممارسة العضوية، ان العضو يجب ان يعلم مسبقا انه اذا اختار العضوية يجب ان يعلم انه لن يجمع بين عضوية المجلس التشريعي وبين الوظيفة العامة التي يمارسها، حتى يكون محايد وحتى لا يستغل عضوية مجلس النواب في تحقيق مصالح او مركز وظيفي على هذه نقطة مهمة دكتور عبد الله اثرتها حضرتك، فكرة استغلال نواب المجلس كما كان يحدث في السابق لعضويتهم داخل مجلس الشعب. استاذ حسن، كان لك تعليق فيما يتعلق بهذه النقطة، لانه كان في السابق كان عضو المجلس الشعب يستميت للنجاح في يستميت. حضرتك انا اسف للمقاطعة، يعني احنا كنا بنسمع عن مبالغ طائلة 10 مليون و15 مليون بيدفعهم المرشح حتى يتم له النجاح في مجلس الشعب ويحتل هذا الكرسي. ونفاجأ بعد كده بان تخليص المصالح، انا اسف في اللفظ برضو، تخليص المصالح جوه المجلس كان على درجه عاليه جدا رغم وجود نصوص قانونيه بتمنع ذلك. طيب، رغم وجود هذه النصوص موجوده حاليا، يمكن تفادي الان في مرحله حاليه هذا النص ده موجود حاليا في الماده 109 من الدستور، وموجود في القانون برضو، ولكن انا على ما اظن، وده انا بوجهه من خلال هذا المنبر ومن خلال برنامج حضرتك ومعانا الدكتور عبد الله، الاثنين الناخبين وهم من الشعب المصري، بقول لهم الحدايه ما بتحدفش كتاكيت. يعني لو واحد النهارده نازل في دايره وبيدفع مليون، ولا بلاش مليون، 100,000 200,000 300,000، هو ما بيدفعهمش عشان يروح مجلس الشعب، هو بيدفعهم عشان عارف انه بيتاجر بهذه الفلوس، هياخد بيها اصوات،
يحتل الكرسي يبقى عنده حصانه يبتدي يلعب ويرجع زي قديمه تاني. هاخد من كلام حضرتك واسال دكتور عبد الله مساله ميزانيه او المبالغ التي تصرف في الانتخابات. الدستور طبعا لم يشر الى هذه النقطه، هل في اشاره ان القانون ايضا لابد ان يشير الى مساله الصرف في الحملات الدعائيه او ما شابه؟ نعم، ده شيء مهم جدا. طالب عضوية البرلمان دي شرف لا يجوز ان يشترى بالمال. احنا مش عايزين اصحاب الاموال او اصحاب المراكز الاقتصادية يعودوا مرة ثانية باموالهم الى مجلس النواب. ده كلام نظري يا دكتور عبد الله، التطبيق على ارض الواقع بيكون مختلف. كيف يمكن مراقبة ما يصرف على الحملات الدعائية؟ الدستور اشار الى هذا الامر، والقانون سيحسم هذه المسألة حسما يعني شديدا، ووعي الناس. انا بناشد الشعب المصري ان هو يرقى الى مستوى سياسي يليق بالمرحلة الجديدة التي يؤصل فيها لمستقبل غير ذلك الذي عشنا فيه، يعيش فيه جوا غير الجو الفاسد الذي عشنا فيه في الماضي. لابد ان يكون الشعب على وعي، وان يختار ان يعرض العضوية على من يرى انهم اكفاء واطهار اليد ونظيفي السمعة والسيرة، وأن لا يأمن لهؤلاء الذين يدفعون الأموال أو يحاولون أن يشتروا العضوية بالأموال. يجب أن يكون عند الشعب وعي. أنا أعتقد أن وعي الشعب سيكون أقوى من القانون وسيكون أقوى من أي نص في هذه المسألة. نتمنى دكتور عبد الله. أحذر من أن يعود رأس المال بالأعضاء إلى المجلس مرة ثانية. يجب أن نضع حد لهذه المهزلة. أشكرك دكتور عبد الله النجار على هذه المداخلة. دكتور عبد الله النجار عضو لجنة ال50. أنا عايز أضيف بس حاجة مهمة جدا، نداء برضو لكل من يرغب أن يترشح في الانتخابات مجلس النواب.